طلاب بالسلايد السابق ذكرنا أنه الوسط إذا كان بيزي فالنود لازم تنتظر لمدة DIFS وبعدها تدخل إلى contention phase وتتأخر بالcontention phase أو contention window لمدة random buffer time. أوكي؟ بهاي الوقت هي دائما تحاول إنه تسوي sense للوسط للميديم حتى تحاول إنه توصل إليه. فإذا كان الوسط still busy والnext cycle هي خلصت يعني لوزت للنكست سايكل انه تصير عمليه اكسس لهذه النود للميديم، فهي لازم تنتظر فرصه ثانيه. اذا الميديم اصبح قادر لمده DIFS ذات الوقت النود بامكانها انه توصل لها. طبعا عندها وقت للانتظار حتى تتجنب مثل ما قلنا اللي هو الراندوم باك اوف تايم حتى افويد لي الكولاجين. اوكي، ولكن اذا انا كان عندي للنود صار لها اكثر من waiting time مرة واحدة اللي هو نقول randomized additional waiting time. إذا خلص هذا randomized additional waiting time لنود معينة والميديا بصفة إنه هي كانت idle فالنود بإمكانها إنه توصل إلى الميديا immediately. ليش؟ لأنه no other node has a shorter waiting time than النود الحالية اللي دا نذكرها. الاديشنال waiting time يتم قياسه على انه هو multiple of the above mentioned time اللي هو DIFS والwaiting time اللي هو back off time. الاديشنال randomly distributed delay راح يساعدني انه avoid لي الكولاجين otherwise لانه راح تكون عندي مشكلة انه كل الستيشنز راح تحاول او would like to try to transmit data على لانه after waiting time للميديا والميديا become idle ويكون idle لمدة DIFS ف all the nodes راح تحاول انه توصل. فوجود الاديشنال randomly delay time هو راح يساعدني avoid الكولاجين. ولكن مع ذلك هذه الطريقة ال CSMA اللي هو collagen avoidance mechanism هي not fair لأنه بغض النظر عن ال overall time والنود هي كل أي نود راح تكون already waited for the transmission. فكل نود has the same chance المفروض إنه بالnext cycle توصل أو تدز الداتا اللي تريد تدزها. فحتى يوفرون أو to provide fairness الستاندرد IEEE 802.11 ضافوا باك اوف تايمر. الباك اوف تايمر راح تكون إنه كل نود select a random waiting time ضمن الرينج للcontention window. أوكي؟ فإذا certain station doesn't get access إلى الميديا أول cycle اللي راح تسوي it stops its back off timer. راح توقف التايمر مالتها wait for the channel إنه تكون idle again ولمدة DIFS لازم هنايا لازم لمدة DIFS وstart لي الكاونتر again. as soon as بس يخلص الكاونتر صار expire إليه النود راح يصير access إلى الميديا. هذا يعني إنه deferred stations أي station انتظرت deferred station معناها الستيشنز اللي هي صار لها تأجيل لمدة من الزمن لأنه الميديوم is busy وما يقدرون كل هذول الستيشنز الوصول بنفس الوقت إلى الميديوم. فمعناها هذول اللي في حالة الويتنج ما راح تختار randomized back off time again مثل ما ذكرنا سابقا لأنه سابقا ذكرنا randomized additional waiting time لكل نود. هنا بهاي الحالة من استخدمنا back off timer ما راح يصير عندي اختيار جديد وإنما راح continue to count down. كل نود راح أو station راح تسوي عملية count down للتايمر مالتها. فالستيشنز اللي عندها اللي هو صار لها waiting time أطول فهي عندها advantage over الستيشن اللي حاليا دخلت في محاولة للوصول إلى الميديا. فراح يصير إنه count down للتايمر اللي تخلص أو بما إنه التايمرز هي تكون random الفينيشينج مالتها فراح يكون لها أولوية قبل الجديدة. In that they only have to wait for the remainder of their backup timer. فهي راح تنتظر فقط إلى أن يكمل الباك اوف تايمر مالتها من السايكل السابقة.